سؤال بنسأل فيه انه رياضة المشي بتعوضنا عن الرياضة شيء، رياضة رفع الاوزان، رفع الاثقال، نلعب بالجيم. طبعا رياضة المشي ما بتعوضك، لا، لسبب. ما لانه رياضة المشي سيئة، رياضة المشي من احلى الرياضات، جميلة جدا بتجنن. بس شو الفرق؟ اخي انت في بجسمك عضلات، وانت بتعاني من مشكلة ضعف، بنقطة ضعف معينة بجسمك. ممكن يكون عندك كتف ضعيف او كتافك ضعاف، ظهرك ضعيف. ما معناه شو معناتها ضعف؟ يعني عندك فيها مشكلة بالحركة. انا عم بحكي للناس اللي ما بيلعبوا رياضة، طبعا عم نستهدف الناس اللي منخص العالم ما بتلعب رياضة. فعندك مثلا اجريك نحاف، فيهم ضعف، بتحس بتشعر مثلا انت وطالع على الدرج، عم تلهت، اجريك ما عم بيشيلوك. فالعلاج الوحيد لإلك هو الرياضة، رياضة الأوزان. رياضة الأوزان، ولكن بشكل تدريجي، في منهج، في طريقة، في أسلوب. بتنزل على الجيم، بتتدرب فيهم لفترة معينة، بتعالج نقطة ضعفك وبتعالج جسمك كلياته. العلاج بالأوزان، العلاج بالتدريب، بتمارين الضغط وتمارين الجذب، تمارين السحب، فبكل هالتمارين. لذلك تمارين المشي ما راح تعوضك عن الضعف اللي انت موجود فيه. عرفتوا شو الفكرة يا جماعة؟ بالإضافة انه في عالم عندها فكرة انه انا اذا مشيت وعملت ريجيم انا راح اعمل جسم، انه انا اذا نزل وزني، يعني انت عم تفقد دهون بس انت عضلاتك كمان عم تفقدهم. عرفت الفكرة؟ يعني بريجيمك عم تفقد اتنين سوا، عم تضل ضعيف، فبضل جسمك نحيل، في نحل يعني. فلذلك لا، أنا يعني بشجعكم اللي بيقدر. طبعا هي ثقافة، نحن بتعرفوا كيف يعني الوضع. في ناس ما بيقدروا يروحوا على جيم، بس اللي بيقدر يروح ما يقصر، اللي بيقدر يداوم ما يقصر، 3 أيام 4 أيام بالأسبوع ما في أي مشكلة. ولكم التوفيق، وشفناكم بخير. يلا باي.